يا هلا ومية هلا بالشباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ رجعنا لكم مقطع فيديو جديد من تحديث Clash Royale. مثل ما واضح لكم هسه بالصورة، راح نجي جندي جديد اللي هو يسمونه شلون يعني archer، يصير هو ساحر السهام يسمونه، مثل ما تشوفونه واضح لكم هسه بالصورة. أنا طبعا راح يصير كلش قوي، بس دمه ضعيف مثل ما تشوفوا بالصورة. ينزل مثل ال bandit كام السهم، بس هذا مبين راح يغير شوية مواضيع اللعبة وراح كلش شوية قوي، بس ما هو ينزل بطاقة اسطورية. يعني ايش كثر عندنا اساطير هسه، هذا ما راح يضاف لهم، شوف كم اسطورة راح يصير باللعبة، كلش هو ويرمي مثل هذا ابو القصبة. وهمات راح ينضاف تحديث جديد اللي هو يسموه يعني النهر ما ينعبر، يعني كله منطاد وهاي كله جو، وتقدر هماتين هوك لين يقدر يعبر النهر. وهنا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسى تدوس لنا لايك وتشترك بالقناة. مع السلامة.